سمعتوا القرمشة. أرواحوا نديروها بمقادير مضبوطة. هذه خدمتها بعجينة الفيلو. لمقادير خدات لي 3 كيسان كاوكاو، تقدر تستعملي لوز ولا جوز ولا أي حاجة اللي عندك، نصف كاس سكر، 4 إلى 5 ملاعق ماء زهر. نحركو مثل في الفيديو، ما نعجنوش. هكذا القوام. نوجدو السنيوة تاعنا، ندهنوها بزبدة ولا بدهان ولا بسمن. وكان نبداو في ندهنو الورقة تاعنا. أنا خديت درت 2 ورقات. أنا هنا استعملت هاد العود تيجي في الكويزينير. أنا ما عنديش هذاك العود اللي يخدموا به البقلاوة، تقدروا تشريوه، راهو يدير من با 15 في محلات مستلزمات الحلويات، ولا تخدموه بهذا العود. Normalement الصورة واضحة كيفية العمل، جد سهلة. الحشوة نحاولوا أن نحطوها فقط، ماشي نعجنوها ولا نحطوها فقط، وما نزيروش على العجينة لأنها تتقطع بزاف. أنا استعملت عجينة الفيلو أميرة، هذه متوفرة في المحلات. هنا بعد ما كملت دهنت السطح كامل حبات بالدهان، السمن، الزبدة اللي عندكم. هنا راح نحطها في الفرن. شعلتها من تحت على 160. هنا بعد ما جازت لي 10 دقائق، هنا بعد ما جازت 20 دقيقة، هنا بعد ما جازت 30 دقيقة. Normalement هنايا كان طابت وكنت راح نشعلها من الفوق. هنايا ça y est بعد ما طابت من فوق راهي ما تاخدش الوقت بزاف، ما خدتليش même pas 4 دقائق فقط. عسلتها بعسيلة باردة، خدت لي نصف علبة. سهلة وإن شاء الله تجربوها. Follow me.